كل تشكيله الفستان ديت ب 80 جنيه. بصوا حضراتكم كلها، بصوا الالوان ديت اللي هو الروز والابيض الاسود اللي هو لون البينك كده، الخروف ده مش مهم ده. كل بكام؟ 85 و80 ب 80 اللي فوق برضه دول زيهم ب 80. واللي هو ده، طب وده اللي بيتعلق ده كده ب 80 برضو. اي حاجه هنا فيهم هنا ب 80. الحاجات دي جميله وبتعمل بهجه في البيت، واسعارها جميله ومعقوله قوي. وده بكام ده؟ 50. جميل قوي، مش جميل. طب واللي هناك دول بكام؟ وده بكام ده؟ اللي جاي لابنه ده؟ اصغر واحد لا ده عوض عامل 85. الصغير 85 والكبير ده اللي هو اللي راكب عليه ده الابيض 125. 125 والفوشيا ده الصغيرين بتوعه دوت عامل 100 120 و150. والفوشيا دوت 125 برضه زي ده بس لون تاني يعني. دوت 65 واللي تحت بقى ده برضه اللي البني ده هي 25. جميل قوي. ده شكله شكل اللي هو الخروف بتاع الاضحيه، وهو ده اخو اللي راكب فوق ده دوت. بكام ده؟ 85. 85 175 والابيض ده برضه 85. واللي هم دول ايه بقى؟ ده البوكس بيتحط في الخروف. يعني هو الخروف ببوكس كده؟ لا انت لو عايز تشتري يشتري لوحده ده. ده ب 60. 60 لوحده؟ عشان هم طيبين. الصغير دوت ب 50، وده كبير شوية ب 125. ده ب 105، وده ب 80. 85. 85 كل سنة وانتم طيبين.